شو نقول لك في الراجل الجزائري؟ الراجل صح خفيف nerveux، بصح ما شاء الله من الصغير للكبير. يزعف بصح في حس الشدة في كلش، من وليدك راجلك لبابك كاع يعني ما شاء الله. وليد الجزائر يكذب عليك، ولادنا تاعنا ما كاش كيما هما. شوف تصيبوا ما شاف كيفاش تصيبوا nerveux ويسب ويقول لك كذا، بصح نهار ضربت الصح يوقف قاعدة يد وحده. ربي يحفظهم، ربي يعطيهم ان شاء الله كما يقول لك ان شاء الله منا وجاي يجي يعود لهم عوام ان شاء الله يعود لهم ملاح، واللي ماهوش خدام ان شاء الله يعود يخدم، واللي راه في الغربة ان شاء الله والديه يشوفوه. واش نقول لك، راه وربي يخليهم اولادنا، اولاد الامة، اولاد بلادنا، اولاد الجزائر. هذا البرنامج برعاية شركة بروتيليس لمواد التجميل. بروتيليس، الجمال للكل. دزاير تيوب، أول قناة إلكترونية في الجزائر.